شركتهم، مش عارف كل حاجه الحقيقه معانا. النهارده ان شاء الله سريعا جدا هنتكلم على مانجمنت المنتال هيلث في التشيلدرن with chronic illness. طبعا احنا عرفنا يعني ايه كرونيك illness، وده الطفل اللي بيعاني من المرض ده قاعد معاه فوق ال 12 شهر ايا كان المرض، يتراوح بقى من انه يكون مرض بسيط لانه يبقى فيه امبيرمنت واضطرابات اكتر، الموضوع يتطور ياثر على وظائف الطفل او حتى يعملوا ليميتيشن فنلاقي انه مش قادر يتحرك او ان الاهل لازم يبقى معاه كير جيفر طول الوقت زي مثلا الاطفال. عدد الولاد دول بيزيد بصوره منتظمه طول الوقت لدرجه ان في امريكا في اخر 20 سنه زادوا بنسبه 26%. ليه زادوا؟ علشان السرفايفل ريت بقى فيه رعايه صحيه اكتر فالعيال بتعيش في وقت اطول، ابتدى يبقى عندنا السوشيال اكسبكتيشنز بتاعتنا بالنسبه لهم بقت اعلى، شفنا مذيعات من الداون سندروم شغالين دلوقتي في التلفزيون في الدي ام سي، وبنشوف كمان الفاندنج كمان الرعايه الصحيه بتدفع عليها مبالغ اكتر دلوقتي، فابتدى يبقى الولاد دول يقدروا يقعدوا مع اهاليهم وياخدوا مرتبات وهم في بيتهم ويتعمل لهم خدمات، فبقى طبعا اللايف اكسبكتنسي بتاعتهم اعلى. المنتال هيلث بروبلمز بتاعتهم زي ما احنا عارفين ده هيأثر على السكول. الدكتوره اللي اتكلمت انا سريعا جدا هقول ان السكول الواد ده ما بيحضرش المدرسه، يا اما بيغيب يا اما في اكتيفيتيز مش قادر يشارك فيها، اصحابه عاملين حفله مش دايما بيقدر يبقى اكتيفيتي في الحفله دي، وغياب كتير بيخلي العيال تتجنبه. الاكسترا كوريكولار اكتيفيتيز كمان انه ممكن يبقى عنده واجبات اكسترا لان الاكتيفيتي اللي في المدرسه هيشارك فيه مش هيحضر فهيبقى درجات على حاجه ثانيه ويبقى عنده مذاكره زياده. السوشيال اكتيفيتيز لو في زي بيرث داي بارتي وهو عنده سكر ففي حاجات ما بتتاكلش، ويبتدي يبقى عنده مشاكل في الكوميونيكيشنز والنورمال سايكولوجيكال ديفلوبمنت. طبعا كل ما هيبقى تينيجر كل ما يبقى عايز يبقى اندبندنت اكتر عن اهله ويستقل، ولكن ده صعب لان الظروف الصحيه والسكيدول بتاعت الدواء وهناخد الدواء امتى او ان هو محتاج حد يبقى جنبه. طبعا هيبقى عندهم امراض نفسيه مش هنتناقش فيها الدكتوره هاله قالتها، وهيبقى عندهم اعراض نفسيه كتير هتاثر نتيجه الكورونا بيتاثروا بيها او يحصل نتيجه الكورونا. والسيمتومز هتختلف من ان هي تحس ان عنده خوف او قلقان، يبتدي يبقى عنده المود سوينجز ممكن يبقى بيعلى او ينزل، نلاقي انه ابتدى يبقى irritable او الواد عامل مشاكل يعني مش قاعد عادي زي اخواته، ولكن نلاقيه هو اكتر فرد جوه العيله عامل مشاكل وعامل قلق وتوتر في البيت من انه يعني irritated او مش هادي كده، difficulties في انه ينتبه او انه يركز في دروسه، وانه يبتدي كان بيلعب حاجه معينه وبعد المرض ابتدى يسيب الانترست بتاعته وابتدت ان هي تتغير بالنسبه له. الدكتوره هاله اتكلمت في السيمتومز عشان ما اطولش عليكم. ايه بقى سايكولوجيكال تكنيكس ده اللي احنا محتاجين نعرفه النهارده اللي هنستعمله مع الولد ده؟ مهم جدا ان الكلينيشن الدكتور اللي جوه العياده، لان غالبا لو هو الولد ما عندوش كرونيك منتال إلنس او ما عندوش كرونيك إلنس بالنسبه للسايكاتري هيبقى عنده حاجه بالنسبه لحضراتكم كدكاتره امتياز او دكاتره جنرال براكتيشنر انه هيجي لكم العياده، فمهم جدا ان انا اتكلم معاه بصدق وبامانه، يعني بلاش طموحات زياده لان ساعات بقى في سؤال وانا هخف هخف تبقى زي الفل، هنعمل دي وهتبقى كويس بعدها، ونعمل ده والولد ما يبقاش كويس، فانت فقدتي مصداقيه، ولكن ممكن نقول ان شاء الله بنعرف نبتدي ندي امل، مش لازم نقفلها برضه ولكن ندي امل وندي طموح ونتكلم معاه بصوره مبسطه تناسب سنه عن المرض. مهم كمان الكوميونيكيشن يبقى كويس. فمثلا انا عن نفسي حاطه وجودي في العياده اما الاطفال بيدخلوا بياخد بونبون، وتلاقي ان الطفل عايز يجي تاني عشان ياخد البونبونتين، فهو هيدفع قد كده عشان ياخد البونبونتين، ولكن ده مهم جدا لانه بيعمل رابور مع الطفل وبيخلي فيه اتاتشمنت ظريف وسهل وبسيط من اول ما يدخل، وبيخلي ان الاهل كمان سعداء بان الطفل سعيد ويبتدي يجي تاني. فده جزء مهم حتى احنا دكاتره بنتعامل مع امراض سكر او ايا كان المرض محتاجين نخلي معانا حاجه حتى لو مش لازم ده، ممكن نخلي جوار صغيره بلالين اي حاجه الطفل يقدر ياخدها علشان نعمل رابور معاه ونبتدي نخلي زياره الدكتور حاجه ظريفه بالنسبه له. نقرا ممكن احنا بقى او الاهل كمان نقرا قصه كده عن المرض وان المرض ده فلان كان المرض وفلان في القصه دي كان ازاي بطل وقدر مع المرض ده انه ينقذ الاميره ومش عارفه ايه، ونقدر ان احنا نوضح المرض وتاثيراته بصوره مبسطه وبصوره قصصيه للاطفال. وكأن الدواء ده انا باخد الدواء ليه؟ الدواء ده كانه جنود داخله جسمك علشان تحارب ودي معركه ومش عارفه ايه، ونحكي صور الحدوته فيبتدي يبقى الطفل اكثر استعدادا لانه ياخد الدواء ينتظم عليه. ممكن كمان لو احنا داخلين بروسيجر هنسحب علينا او حاجه بلاش الطريقه بتاعت هاتوا الواد كتفوا الواد ارغز الحقنه طلع الحقنه، ده ممكن نعمله لو هي واد وهنعمل واد تروما بس دي وادس، لكن لو الولد عنده كرونيك إلنس هنبتدي كل فتره هنضطر نسحب منه تحاليل ونسحب عينات او هنعمل بروسيجر وداخلين عمليه. مهم جدا ممكن ان انا اقعد معاه ونجيب الدول بتاعته اللي بيحبها ويلا ساعدني ننظف ايدها عشان هنسحب منها العينه،
يلا مش عارفه بحقنه سرنجه كده لعبه، يلا نشوف ازاي هنسحب العينه وننظف مكان العينه ويساعدني في البروسيجر، فيبقى الموضوع ظريف وسهل عليه بعد كده انه يسمح لي ان انا اسحب منه العينه ونمارس الموضوع. ممكن كمان نبتدي نحط البيهيفير بلان مع بعضينا، هنكتب الجدول والنهارده هنصحى الاول هنلعب شويه رياضه مثلا، هناكل السناك الفلانيه لو بننظم لمريض السكر، هيبقى بعدها ايه؟ طب انت تحب السناك بتاعتك تبقى ايه؟ طب ده يناسبك ولا نحب ان احنا ناخد الدواء امتى في الوقت الفلاني؟ لا ده وقت اللي انا هنزل فيه التدريب الكوره يبقى خلينا ناخد الدواء امتى؟ ونحط مع بعض ونشركه في البلان علشان يبقى اكثر التزاما بيها واكثر استعدادا ان هو يطبقها في الاطفال اللي عندهم كرونيك هيبس. السي بي تي مهم ان انا افهمه ان ده اكتر في التينيجرز، كل ما كان مراهق كل ما محتاجه اكتر، ان انا افهم ان ده مش غضب من ربنا عليك، لان بعض الناس بتتناقش ان ده غضب وان انت كده اخواتك علشان انت البطه السوداء اللي فيهم وهكذا، ولكن احنا محتاجين نفهمه، نقبل مشاعره نخليه يعبر عنها ونتكلم فيها ونعمل اعرفه معلومات عن المرض ونعرفه ليه مشاعرك دي بتحصل كده، وان ضغط الانسولين دي بتحسسك بكده، وان ايه اللي بيحصل في الهرمونات وتغيراتها، ونبتدي نديله هذه المعلومات. مهم كمان في التينيجرز نعمل سايك اديوكيشن على المرض نفسه، ونعمل سايك اديوكيشن على الحاله النفسيه والمنتال النسز اللي ممكن تبقى موجوده في الطفل ده، ونبتدي نتناقش مع الاهل ده كمان ويبقوا كلهم فاهمين، لدرجه ان احنا ممكن نعمل حتى فاميلي ثيرابي كلهم مع بعض، ندعم لهم فاميلي ونقسم الرولز ونتكلم على رول البيرنتس في المرض، رول اخوات ايه في المرض، ونقسم الدنيا ما بينهم علشان يبقى ما يحسش ان هو نجلكتد او يعني ساعات كمان بيبقى هو سنتر اوف اتنشن والعيال الباقيين كلهم مش مهم، اخوك عايز كذا خلاص ما تعصبوش بقى، اديله اللي هو عايز يعمل كذا خلاص مش مهم الحمد لله انه قام السرير، اعملوا اللي هو عايزه، فيبقى كلنا شغالين عنده، ده طبعا بيأثر على بقيه الاخوات في الاسره، فمهم الدكتور يوضح ده ونفهم الاسره ازاي نعمل ده. مهم كمان علشان يسبورت الشايلد منتال هيلث سواء كان بقى طفل عنده كرونيك إلنس او ما عندوش، هو بالحب ان احنا بنشاركه في الاكسرسايزز، بنعدل سلوكه، بنبقى بندعمه، بندي وقت فراغ بنقعد فيه سوا مع بعضينا، بعرفه دايما واكد ان انا فخوره بيك وبانجازاتك وفخوره بانك خدت الدواء وفخوره انك ملتزم وهكذا. ابقى صبوره على الطفل وعلى تغيير سلوكه، لان الناس مستعجله وفي اهالي كتير عندها فكره ان في حاجات تعرف بالضروره، فهو عارف ان الكوبايه المفروض تتحط مثلا على الكوب، او معروف ان مش عارفه ايه بنعمله ايه، ما نحطش المعلقه مبلوله في برطمان العسل، وخلاص المفروض ان هو عارف، لا هو مش عارف. ففي حاجات ما بنعرفهاش بالضروره لازم احنا نشرحها لاولادنا علشان نقدر نطول بالنا على ما نقدر نعدل السلوك. مهم ونعلمهم كمان الكوكينج سكيلز، الكوكينج سكيلز مش بنعلمها عند الدكتور، ولكن احنا ممكن نعلمها في موقف الموقف. اتخانق مع اصحابي فاصحابي كلهم وحشين فنقعد نتناقش ونفهم، مش هم اصحابك وحشين يعني بتقعد في صف عيالها طول الوقت، فاحنا محتاجين نفهم ايه اللي حصل، نفهم الموقف من وجهه النظر الاخرى ونخليه يتعلم يكون himself in other shoes، يبتدي يحط نفسه مكان الاخرين ويفهم وجهات النظر الاخرى عشان يقدر يتعامل بعد كده. ده بيبقى طبعا على اللونج ران وطول الوقت في حياتنا. نعلمه ازاي يقدر يحل مشاكله العقلانيه، يتعرف على المشاعر اللي بيدركها ويستمع للاخرين. مضادات الاكتئاب في الاطفال في بيبر، انا مش هشرح الموضوع واسع جدا، فاحنا بس كده بيبر سريعه كانت ميتا اناليسيس ميتا ريفيو على في 2020 كانت بتقول على بعض الامراض النفسيه في الاطفال زي الاي دي اتش دي اللي هم فرط نقص الانتباه وفرط الحركه، القلق، اطفال التوحد اللي عندهم تبول ليلي، او اطفال الاكتئاب، اطفال الوسواس القهري وكربون ما بعد الصدمه. فلقوا ان الفلوكسيتين كان من افضل الادويه في علاج الاكتئاب، الفلوكسامين والباروكسيتين كانوا افضل في علاج الاوتيستيك ديس اوردر، بينما الفلوكسيتين والسيرترالين كانوا افضل في الاو سي دي، وبالمناسبه السيرترالين اللي هو الاسطوره. البوبروبيون والديزيترامين كانوا في الامراض النفسيه المرتبطه اكثر في الاي دي اتش دي سيمتومز، وما كانش في حاجه افضل في البي تي اس دي او كربون ما بعد الصدمه، ما كانش في حاجه مفضله على غيرها في البيبرز اللي اتعمل لها الاناليسيس. والتوليرابيلتي كان الفيلافاكسين والاميبرامين والداركستين من اقلهم في التوليرابيلتي في الاطفال. ده جدول كده بيوضح الادويه بالجرعات بتاعتها بالنسبه للاطفال، طبعا البي اف اي الانديكيشنز بتاعتهم والجرعات، طبعا بنبدا ستارت لو جوز لو، نبدا قليل ونعلى تدريجيا. الفاميلي اسبكت ودي اخر حاجه ان شاء الله مش هنطول خالص. ايه تاثير الكرونيك إلنس على الفاميلي؟ الدكتوره هاله اتكلمت على الميكانيزمز، فاحنا هنلاقي ان التاثير بتاع المرض هيكون على المرض نفسه، يعني مرض بدون ان احنا عندنا طفل عنده سكر او طفل عنده انتلكشوال ديسابيلتي اللي هو التخلف العقلي او التاخر العقلي، ده لوحده المرض لوحده بالعلاج بتاعه ده عامل ستريس.
ريسبونسز للمراه، استجابه الاسره لمشاعرها، الظروف الماديه للاسره، ان هو ده بياخد دواء بصوره منتظمه، بياخد جلسات بصوره منتظمه، وده هيأثر طبعا على الحاله الاقتصاديه للاسره، تاثير وعلى تفاعل الاسره. فاحنا كنا بنخرج مع اصحابنا، لا احنا مش هينفع نخرج لان الطفل ده دلوقتي ما ينفعش نروح اماكن مفتوحه لانه هيتحرك بصوره زياده ومش هنعرف نكنترول هنا، او نبقى مكسوفين اصلا من ان احنا معانا طفل هانديكاب او طفل عنده كرونيك ايدز. طبعا البيرن اوت في الاهالي والاحتراق الذاتي هيكون منتشر جدا لان مشاعرهم بتظهر جدا، والفيزيكال ويكنس صحتهم كمان في الاهالي بتبقى بتشيل وتحط في اولادها، والكوجنيتيف سيمبتومز كمان يعني التغيرات الادراكيه والاعراض الادراكيه، التركيز بقى والانتباه بتاعهم هيتاثر، مزاجهم هيتاثر، ممكن ضغط الدم يعلى للاهالي دي، مناعتهم تقل، ريسك اوف اوبيزيتي، ان يبقى في بدانه، لان هي مثلا لو كانت محافظه على وزنها وبتتابع حاجات، لا هي دلوقتي مشغوله بابنها وهو الاولويه في حياتها، فهي بتكلك اي حاجه ثانيه معاها في الطفل ده، لدرجه حتى ان الموتور كار اكسيدنتس تركيزهم بيقل وذاكرتهم بتقل، لدرجه ان حتى الاهالي دي بيحصل فيها حوادث عربيات اعلى نتيجه ان هم التركيز اقل، وطبعا بيأثر على السليب بتاعهم، فده كل ده بيتفاعل وبيأثر كمان على الشغل اللي هو احنا محتاجينه اصلا عشان نصرف على الولد في مرضه، ولكن حتى الشغل بيتأثر لدرجه ان ممكن حد من افراد العيله يا الام يا الاب يسيب الشغل عشان يقعد بيه الطفل، او نزود الاجازات عشان نعمل روتيشن ان احنا نبقى موجودين مع الطفل ده. الولاد التانيين زي ما قلنا بيحس ان انا مش مهم، هو كل اهم مني، وحتى بقيه الاسره ممكن تتاثر زي الجدود وبقيه الناس، كل الامراض النفسيه ممكن تحصل، لكن مهم جدا ان يبقى في ماريتال ستريس وضغط في الزواج جامد جدا، وبعضهم بيوصل للطلاق. ونشوف في العياده بيجي الام معاها مثلا طفلين من ريتاردد، الاب خلاص طلقها بعد العيل الثاني وقال لها دول عيالك اتصرف بقى مع نفسك، انا ماليش دعوه، ومشي لان هو ملوش دعوه، مش مشكله، وراح يتجوز جوازه ثانيه وجاب عيال ثانيه زلال وانتهينا، ونسي كل حاجه تخص هذه الاسره، والام اللي شايله دي. طبعا بيتكرر الموقف مع بعض الاباء، الام هي اللي بتمشي والاب هو اللي بيقعد بالولاد وبيشيل الليله بتاعتهم. الكوبينج سكيلز ده بقى السكيلز اللي احنا محتاجين نتعلمها كاهالي علشان نقدر نطول بالنا ونستور البالانس، او نسترجع التوازن في حياتنا مع وجود طفل مصاب بمرض مزمن. اول حاجه طبعا احنا عارفين الولد ده زين يوسف من اشهر محاربي السرطان في 57. الولد ده يعني كان في رمضان كده من رمضانين ثلاثه الاعلانات على زين بس، من كتر ما هو كان يعني بيتحسن وينتكس ويتحسن وينتكس وهكذا. وزين عنده حاجه ظريفه جدا، عنده راديكال اكسنتس، قابلين الوضع. ففكره ان انا ابني عنده سرطان، اللي مراحل استاذتنا الدكتوره رضا شرحتها واللي سمعناها من شويه، ما كانش مجرد ان احنا نعدي فيها بس، ولكن لما بنوصل راديكال اكسبتنس ونوصل له زين ده، هنلاقي ان احنا قادرين نتعامل مع المرض بصوره احسن، الاميونيتي بتتحسن اكتر، استجابتنا للعلاج بتكون افضل. فزين هنا كان عنده راديكال اكسبتنس، وده القبول انه ماشي. فكره ان انا اقول لك ابنك عنده مرض، لا انا ابني ما عندوش حاجه، وتتهرب من الفكره وتنكرها، مش هيوصلنا لحاجه. لكن كل ما كنت عندي المرض، طب ايه الخطوات بقى يلا اللي نعملها، ازاي اقدر ادعمه، كل ما كنا قدرنا نتحرك احسن. ميتا ريفرينج هنا ان انا بنبص على زي ما بنقول كده المنحه جوه المهنه. فهنا دي والدته، هم على فكره تيك توكرز وليهم فيديوهات على التيك توك وفيديوهات على الانستجرام وعاملين صفحات كسوشيال فيجرز بقى، بابليك فيجرز، لان هم عملوا ميتا ريفرينج. فقالوا ان احنا مش مجرد انا عندي ابتلاء، ولكن انا علمت المميزات اللي في الابتلاء ده، وابتدينا نعرض للناس كمان ندعمهم نفسيا من خلال ان انا بعرض تجربتي. وانا متوقعه ان هم فرحانين كده وهم رايحين يعملوا تحاليل الولد اللي هي مشوار مؤلم جدا لاهالي كتير، احنا رايحين نسحب عينات. وزين بالمناسبه في فيديو تيك توك شفتهم بيرقصوا وهم مستنيين دول والولد جنبيه المستشفى عشان يدخل يعمل بيت سكان يشوف ورا وصل لاماكن ايه تاني في جسمه. واقفين بيرقصوا. طبعا ده جزء مهم جدا من المنتال ريفرينج، ان احنا نبتدي نشوف هنتعامل ازاي بعد ما نبدا. اوبوزيت تو ايموشن ثينك، ان انت لما تكون زهقان او في عندك مشاعر، حاول يعني تتظاهر بعكسها. فانا مش عايزه اخرج مع اصحابي، انا زعلانه جدا وماليش نفسي اخرج، لا انا هنزل معاهم. مش هقول لهم لا مش هرد على تليفوناتهم او هقفل التليفون وانكد على نفسي وازود الحزن بزياده، ولكن لا انا هنزل معاهم حتى لو مش مبسوطه قوي، ولكن هقدر اخرج. مالياش نفسي مثلا ان انا اعمل اكتيفيتي معين، لا هعمله. زعلانه مثلا وبعيط، بدل ما اكمل بقيه الليله قاعده في السرير بعيط، لا هخرج من الصاله واغسل وشي واشوف اي حاجه ثانيه اغيرها. فهنا اوبزيت ايموشن ثينك، دول قاعدين اهم في المستشفى وبيحاولوا يتظاهروا بعكس اللي جواهم، يعني زي ما بنقول كده في المثل فيك ات تيل يو ميك ات، يعني مثلوا لغايه ما يبقى جزء منهم. فهم بيحاولوا يقضوا وقت حزين على معظم الناس بان هم يعملوا حاجه تبسطهم وتخرجهم من الحزن ده.
5 سنسز لما احس ان انا بقى مشاعري غالبه عليا جدا هستعمل الخمس حواس. فابص على حاجه حواليا واركز فيها، امسك حاجه بايدي واحسها كويس، اشم ريحه حواليا، واشوف اسمع صوت حواليا واركز معاه، اشغل زي ما قلنا احط حاجه في بوقي، تسند حاجه في بوقي واحطها. هنا الهدف ان انا احرك الخمس حواس عشان القليله انام، فاقدر افصلني عن الافكار اللي جوه البيت. ده احد التكنيكس اللي بنستعملها في عيانين نوبات الحاله. فلو الولد ده بيعمل بروسيجر مثلا او حاجه ومتوتر، ممكن نعلمه التكنيك ده واحنا قاعدين، فيبتدي يفصل ويبقى موجود معانا هنا والان، انه لان ما حدش بيبقى خايف من البروسيجر قد ما خايف من المخاوف والافكار اللي جوه دماغه عن البروسيجر. فاحنا عملنا اللي فات وهنركز في هنا والان. انت هنا انت تعبان والابره فعلا مش بتشوفك، ولكن انت اللي قلقان ان هي تبقى مؤلمه. ايموشن او ايمنس هنا مهم ان انا ابقى عارفه مشاعري، لان ساعات يبقى الطفل اللي بيرتب ده او ان هو غضبان وعصبي وبيكسر وبيعمل واحنا مش فاهمين فيه ايه. المهم ان انا اعلمه مشاعر وانواع المشاعر واعرفه ازاي يعرف مشاعره ويفهمها. واحنا كتير مننا كده ببقى متضايقه، بس انا مش عارفه انا متضايقه زعلانه ولا متضايقه حزينه ولا انا متضايقه غضبانه ولا انا وضعي ايه. هو انا متضايقه بس متضايقه تعمل ايه احنا مش فاهمين. فمهم ان احنا نعرف مشاعرنا، وهسيب لها سبيس. انا قلقانه، تمام، انا قلقانه، حق ابقى قلقانه لان البروسيجر كبيره، ولكن مش هسيب نفسي بقى للقلق ونعمل بقيه التكنيكس. يعني اعرف واديها سبيس ان تخرج ما افضلش شكل لا انا مش قلقانه مفيش حاجه، احنا كويسين زي الفل، احنا كلنا حلوين. لا انا قلقانه، انا اكسبريس ماي فيلينج، ولكن بعد كده هقول خلاص كفايه قلق، ربنا كريم، هيحصل حاجه كويسه ان شاء الله، الدنيا تعدي، انا مش لوحدي، ناس كتير بتتعالج وهكذا. شورت منتال بريكس دي من الحاجات الظريفه اللي لقيتها خلال يعني تحضير المحاضره، اللي احنا كلنا بقى ممكن نعملها في حياتنا، مش مجرد الاطفال دول ولا اهاليهم. هو ان انت لما تبقى قاعد في الشغل كده وممكن تفصل او تعبان، ممكن تعمل حاجه ظريفه ليك بوست فيديو. اقرا حاجه من الجزء او الجمل الظريفه اللي ترفع المعنويات، اقراها في دقيقه تفكك شويه. لازم تيور تاخد اسمع اغنيه، كلم حد بتحبه، ابعت رساله ظريفه لحد زي الواتساب، ده مش هتاخد منك دقيقه، ولكن ده هيستدعي بوزيتيف ايموشنز وهيرفع الاندورفين من حاله الهرمون في جسمك، فهتلاقي مزاجك احسن during الورك. ممكن نعمل مديتيشن زي ما الناس بتعمل كده في المكتب من 5 ل 10 دقائق، بناخد بيسترخي وبيحاول يهدينا دماغه ويفصل دماغه في حاجه ريلاكسنج في دماغه، او حتى ان هو يعمل ديب بريسنج، ياخد نفس عميق من مناخيره يكتمه جوه 10 عدات ويطلعه بالراحه من بقه ويفضل يكررها لغايه ما يريلاكس. ده ممكن نعمله في دقائق واحنا في يومنا العادي في الشغل. التوتال ده ان احنا نرسم، فلو في بريك نص ساعه او ساعه في عمل كتير من الناس اللي بتشتغل من 8 ل 6 دول بيبقى عندهم وقت فاضي بريكس في النص، ممكن في وقت البريك ده يلون حاجه يرسم بيها دماغه، او ان هو يرسم رسم حر في الورقه بحيث يقدر ان هو يعني يغير المود التنشن اللي هو فيه. ينزل يتمشى، ممكن على فكره يتمشى جوه المكتب طيب جاي كده كم مره، فيحرك الدوره الدمويه ويبتدي يغير وبقيه جسمه ويفك عضلاته، ويبتدي كمان يرجع يقعد او ينزل حتى لو بريك طويل شويه، ينزل يتمشى لو حواليهم جناين او حاجه زي كده، فممكن ينزل يتمشى دقايق ويطلع تاني. رايت افرميشن، الافرميشن دي اللي احنا بنتجاهلها لها واحنا عاملين نذاكر والدنيا متنيله على عيننا وعاملين نقول يا لا مش هنفلح. احنا اصلا بنبقى بنذاكر ودماغنا ضدنا، مش هتفلحي، مش هتلحقي، الماده كبيره، الوقت ضيق، زمايلك خلاص منتهي، كله نيجاتيف، فاحنا بنطلع ورقه ونكتب 3 جمل افرميتيف داعمه، لان ده هيخلينا اذا فكرنا في نفسنا هيحسسني ان انا اكثر انجازا، هيخليني اؤمن بنفسي، وفي نفس الوقت هيحسسني ان انا استحق، فانا طيبه، انا شجاعه، انا معاونه للاخرين، انا ذكيه. ناس كتير على فكره حتى لما بتقول ايه البوست دي مفيش حاجه، ما عنديش، لكن وقت اللي ابتدينا نقول لها يعني انت كدابه، لا انا مش كدابه انا صادقه، يعني انت نادله، لا انا مش نادله انا جدعه، يعني انت خاينه، لا انا مش خاينه انا وفيه جدا، فتبتدي تشوف حاجات في نفسها هي مش شايفاها. فكروا دايما نفسكم بالبوست بتاعتكم، ايفن خلال يوم الشغل اللي مليان ستريسز، نكتب كلمتين كده يرفعوا معنوياتنا ونكمل عادي. كلم حد من اصحابك، كلمه صغيره ترفع معنوياتك وتحس انك كلمت حد بتحبه فكيت شويه عن ستريس الشغل. فاين بالانس، مهم جدا الاهالي دي تجد التوازن ما بين الديبندنس والاندبندنس، فالعيال ما تعتمدش عليهم 100% زي ما اهالي كتير بتعمل، ولا ان هم ينفصلوا خالص فيبقى هو عارف بقى مواعيد ادويته وحاجته واحنا مالناش دعوه بيه، ولكن هنعلمه زي ما قلنا هاو تو كويز، كل ما تبقى فيه اكسبيرينس وخبره يقدر يعملها ونأمنها له نعمل ده، فلو رايحين نركب عجل نعمل ده. ممكن يبقى فيه سبورت جروبس او يعني علاج دعمي، مجموعات دعميه للولاد مثلا زي ما قلنا تدريس الفيلم بقى في 57 حاجه اللي بيحصل ده، مجموعات دعم للاطفال مع بعض فنشوف غيرنا ونسمع قصص
نجاح لاولاد زينا نجحوا وعدوا في المراحل دي، فيبقى عندنا تفاؤل اكتر. لو ستيكس طبعا ما نقعدش نقول له غبي ازاي عملت كده، ده ما تاخدش دلوقتي، ازاي تعمل كده، كابس ازاي، مش عارفه ايه وهكذا، لكن محتاجين نقبل ان هو طفل وعادي انه يخطئ. كمان محتاجين ان احنا نساعده على انه يبقى جزء من الفن، فما ينفعش نبقى احنا كلنا قايمين بالبتاع اسمه كوكو قاعد، يساعد في حاجات صغيره حتى لو يقدر، ولكن لازم يشارك علشان احنا كلنا وان يونت. حلو قوي. اعتقد يعني لما قفلت الحته دي تماما لسه بيسجل؟ اعتقد كده. هي مش بتسجل، هي صراحه من الناس العزيزه عليا يا مي فين؟ كنت مشرفه عليها في المجلس.